تكلم عاد هيوت برهان بيت كريستيان مقالة مس بروغرام LM International Ethiopian ICRن بمتحببار بتأميتن حمام النزتطقو حساناتن أرقاويان زركبوهم لعلي 4,000 مزابلتي فاميكس زبال السمتاتنا مجي كم زحق زافليتو نتيلفزيون تግራይ ርእይቶም ዝሃቡ ተመዛበልቲ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ንሓሙሽተ ዓመታት ኣብ ዝተቐደደ ኬንዳ ተዓቂቦም ኣደዳ ስቃይ ሕማምን ጥሜትን ኮይኖም ከም ዝርከቡን ህይወቶም ንምድሓን ሰብኣዊ ሓገዝ ክቐርበሎም ስቃዮም ብዘላቕነት ክፍታሕ ግን መንግስቲ ናብ መረበቶም ክመልሶም ሓቲቶም ጽቡቕ ሓገዝ ጽቡቕ ወሰኸለ እንደሊ መረበትና እንምለስ እንደሊ ወላ ዝተተረፈ መረበትና እንምለስ እንደሊ ያቀኒ ለም ተዋሃውቱ ለዝጋቢር ይሓብሎም ይሓግዞም ንቆል ዓለም ይወምና نقول عقد جنانا قعسنا لنا هو بربط عم بتصايلنا زلهم أسكوا قحنا لنا تمز حقوق جاري هابهم سقاف هجر بيومنا كافة نحال قنت حاجنا عدنا نبرنا عندلي منقصنا تحاول بسلام نبوتنا خمرتنا عندلي نزيد هابس جاري هاكم بتعمين أنتو زلونا قرعوا نعنقول اللينا بتعمي أنا مسجد مربتنا نملس يا عندلي من هاتم كابزي على زي زويته والعزلة سواء نجوهون نوعنا ونكسرنا نوعنا ونكل عنايو أكاد سراحة تكلم عاد هيوت برهان بيت كريستيان مقالة مقابي أسملاش هاي مريم مثل قست تكالات بمتحب بارز قبر سب أو حجز قص على مخان قليصهم فاميكس زبال استمتعت أنا مقبيو بغليلون استقود سب كجم كحجزوا لخيل حاجز تغير زولا سي تفناغل زين امربتو كساب لملس هيوت برهان بيت كريستيان ناي حاجز تكال أرلاي زبالة حاجزات بمقبر كنا تفينا مالتي دايركتر تكال LM International Ethiopia أيتمن بالجيتاچو تكالهم بخلتشحن 13 عامة مرتون نشمون تشحت مزابلتي تمساسال سب أو حاجز كم زقربن نقصالون كسابنا مربطهم زملسو حاجزو أتنا خيرو كم زقصل حبيرهم إنيو لهولتين يزورناو أوني ندقاف يمنا درجو إزي نخلع جزينا حاجز نجبر زلنا 4,600 مرحت السدرائنا حاجز مجبي نجبر زلنا نعرجوان هسانات قدرات أكلن قدام نتيبنا نسرح زلنا إزتم زابل محبر سب نمربتو كساب زملس حاجزنا كنكتلينا أفتي حاجز ترخبا أبيرو فاينانسن متحبار هافتن أتحباباريت قبرت سناي ويزرو أسد بلاين مكتلا محراريت كفلة كتما عد حقي ممركيدان تسفاين لقست أكلات أب خبير حرقات إميت نزر كوبو تمزابلتي هيوت نمدحان زقبرو زلو تبقصو زمسجنن قص عليك خون كم زلوون تمزابلتي بمسارات سمم سلام بريتوريا نام مربطهم نكملو سدما زملكتهم أكلات كوبون كفصو مصوعين مسدونراتكم ترداديكم تحاجز قصالنت كليلون إن مالتي كاب مو مربطو تمزابيلو جزعتاو مريتو بقولوتنياتا تمنتيلو كرفح نابرانا حلفه مالتكم زي لبلا حجز كتور يخون القبانير مالتي عالم محبرسب عبي تقرأ يولو بمسرة وعلى بريتاريا لما ربوتهم اللس